طرحت الفنانة اللبنانية كارول سماحة promo clip أغنيتها الجديدة مش حعيش اللي أطلقتها من أيام قليلة، وذلك عبر صفحتها الخاصة على انستغرام، واللي تعاملت فيه مع المخرج اللبناني جاد شويري. مش حعيش بمونمارتر بأسقع برد مثل العادة بفرنسا مع جاد. Hello. جاد، ما توقع مرة ثانية. داني، ما بعرف كيف عم تقدر تصور، انا المهم بعتقد. ما عم نصور، ما عم نصور، وقفنا تصوير، ليك الكرفان جايبين لي اياها. الأغنية من كلمات أمير طعيمة وألحان إسلام زكي. من ناحية تانية، نشرت الفنانة هيفا وهبي مقطع فيديو على Insta Stories شاهدنا فيه المفاجأة اللي حضروا لها إياها أسرة مسلسل أسود فاتح، وظهرت هيفا وهبي بالفيديو عم ترقص ومبسوطة على أنغام الطبل والمزامير بموقع التصوير. من الجديد بدنا نقلها لهيفا وهبي عقبال المية.